السلام عليكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي لاباس؟ هانيين؟ اش تعاودوا؟ كي دايرين مع الصحه العمل؟ الله يوفقكم ويوفقنا الجميع يا ربي يا مولانا الكريم. اليوم لا تقولوا تاني ما عطاش، حاطه لينا تاني حنان هنايا العشوب تاني، حاطه لكم كل خير الحبابات ديالي الزينين الفنات الغزالات، حاطه لكم كل الخير ان شاء الله. نلقاكم اللي كيخص بصحتكم، بالبشره ديالكم، بشعركم، ان شاء الله نكون تنفيدكم تلقاكم زعما تلقاو الوصفات ديالي عند حسن الظن ديالكم، ويكونوا مفيدين وتلقاو عليها راحتكم وتعجبكم وتنجح لكم 100%. ان شاء الله اليوم عندي واحد الوصفه اللي هي زوينه بزاف وفعاله فعاله فعاله، وغادي تجربوها بنفسكم الليله الاولى اللي غادي ديروها فيها، وان شاء الله تبداوها من اليوم ملي تشوفوا هذا الفيديو تبداوها. بالنسبه للرجال اللي كيكونوا الله يكون في العوان، او العيالات حتى هما اللي عندهم شي خدمه اللي هي واعره وما تيقدوش ينوضوا، تيجيو مساكن رجليهم مهلوكين ما تيقدوش وزعما متعبين، لا بالنسبه للرجال ولا العيالات تيضلوا النهار كاملين واقفين. هاد الوصفه زوينه بزاف. هذه اولا. بالنسبه للبروده مزيانه ليها، مزيانه بزاف البنات، تنثقوا بيا وتنتمنى انكم تجربوها وتلقاو عليها الاستحسان ديالكم والرضا ديالكم البنات، لان فعلا زوينه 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 بزاف. وكل ما كانت زوينه انا ما نحطهاش غير هي ما عنديش واحد العشبه ما لقيتهاش، وتنتمنى انكم تلقاوها وتكون موجوده. انا والله البنات شحال هادي شي 3 ايام وانا شي 3 ايام ولا اكثر كاع تنقلب عليها ما لقيتهاش، ما خليت وسط هذا مالي النعناع، ما خليت قلبت عليها ما لقيتهاش. ما نكذبش عليكم، قال لي واحد مول النعناع تاع حدانا قال لك حيت ما طاحت الشتا بزاف ما كايناش بزاف، اللي هي العشبه ديال الحريقه، اما الملسه اما الحرشه بحال هذيك حتى هي البنات زوينه بزاف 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 بزاف. وهي الحريقه الملسه مزيانه الا درتوها مع البقوله، يعني الخبيزه ولا الدرجله ولا شي حاجه ولا السلك، تديروا نص واحد شويه وتديروها مع هادو تيجيو زوينين، تتسخنكم في هاد البرده البنات. انا نعطيكم معلومات، انا عطيتكم معلومات على الحريقه، راه زوينه بزاف. وهاد الوصفه حتى هي كانت خصها ضروريه تكون، ولكن ما عنديش، ما نكذبش عليكم، ما حتى هاد العشوب اللي غادي نقول لكم دروك حتى هما راه زوينين بزاف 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 بزاف. وتنتمنى انكم تجربوا هاد الوصفه لانها فعلا عاود نقولها لكم راه مزيانه ومضمونه. دابا بقاو معايا باش تشوفوا المقادير هما الاولين. يلا بقاو معايا البنات، انا ديما معكم. دابا تابعوا معايا طريقه عفوا هذا المقادير ديال هاد الوصفه. عندي هنايا البنات، انا راه دايره هاد العشوب، عندي هنايا الدباغ البلدي، هذا الدباغ البلدي شفتوه. عندي الازير، عندي الخزامه، عرفتوا الدباغ، عرفتوا اليازير، كل واحده غادي تعرفوا الفوائد ديالهم، عرفتوا الخزامه الفوائد ديالها. هذه المروته البنات انا عندي هنايا يابسه وما بقيتهاش خضراء، لكن كانت خضراء احسن، ولكن حتى هذه راه باقا خضراء شويه، راه ماشي ديك اليابسه، هذه حتى هي خضراء. المنافع ديالها عرفتوها. عندي هنايا اوراق الكاليبتوس، عندي هنايا اوراق الكاليبتوس، عندي هنايا سكنجبير ها هو، عندي خضر شويه، عندي العرعار وهنا عندي هنا مدقوق، عندي بصله صغيره، وإلا ما عندكمش البصيله صغيره ممكن ديروا 4 بصله كبيره، 4 بصله كبيره.
وهذه الخياطه عشبه ديال الخياطه شاكي تتكون البنات. هذه العشبه ديال الخياطه بزاف زوينه البنات البروده. شحال من حاجه ان شاء الله البنات غادي نقول لكم نبدا نهضر لكم بعض المرات على الفيديوهات على الاعشاب ولا تيليقوا. ومثلا غندير كل فيديو غادي ندير فيه مثلا نهضر على 3 العشوب او جوج العشوب باش تاخذوا منها فكره ومنها باش تعرفوا واش كاين. هادي راه دايره في بالي ان شاء الله. كل بحال مثلا غادي نهضروا على الخياطه ونهضروا على هذا نهضروا على عفوا على المروطه ونهضروا على الخزامه بحال هكا نهضروا على 3 الانواع ديال سميتو ولا شتي يصلحوا ولا شتي يليقوا. دابا اتفقنا البنات قلنا العرعار قلنا الدباغ قلنا اليازير قلنا المروطه قلنا الخزامه قلنا الكاليبتوس وسكنجبير قلنا الخياطه العشبه ديال الخياطه وقلنا بصيله صغيره. الا ما كايناش بصيله صغيره نديرو 4 بصله كبيره 4 بصله كبيره البنات. وهاد الوصفه البنات اللي ما عندوش طونسيون اللي هانتوما سمعوني مزيان اللي ما عندوش طونسيون يدير الملحه اللي عنده ما يديرهاش. اللي عنده طونسيون ما يديرش الملحه اللي ما عندوش طونسيون ما يديرهاش. اللي ما عندوش عفوا اللي ما عندوش طونسيون يديرها. اتفقنا. دابا نرجع لكم طريقه تحضير الوصفه. دابا البنات غادي نديرو هنايا معلقه ديال اليازير. مشيت معكم طريقه التحضير. هاد الاوراق الكاليبتوس عرفتوا البنات الكاليبتوس لاش تيليق المرض الربو بزاف مرض الربو. عندي هاد الطريفه ديال سكنجبير وإلا ما عندكمش طريفات الا ما عندكمش سكنجبير هكا عواد او خضر ديروا هذا العادي. غادي ندير الخياطه شي كل هو البنات غادي نديروه في دقه واحده. غادي ندير عليه لتر تاع الماء او 2 لتر. انا غادي نعمر هاد الكاسرون هاد الكاميله ديال اللي موالفه كندير فيها العشوب. غادي ندير هذاك تيمشيو ليا من بالي البنات. غادي ندير الخزامه غادي ندير المروطه غادي ندير طريفه ديال الدباغ شويه ديال العرعار غادي ندير شويه الملحه حيت انا ما عندي الطونسيون البنات. ودابا غادي نعمر ها حتى الفوق ونخليها تغلى حتى لواحد حتى سميتو ونرجع لكم بلي ما غلات لينا هاد العشوب هادو. ونزيدكم البنات ما تغلى ملي يغلى العشوب عاد رميو البصله ما ترموش البصله مع العشوب تيغلى جمد تحطوا رجليكم عاد تحطوا رجليكم عفوا فيهم عاد رميو هذاك 4 بصله او بصيله صغيره صافي. اتفقنا البنات. يلا وانا نرجع لكم بلي ما نعمر هاد الكاميله بالماء نعمرها بالماء ونرجع لكم بلي ما يطبخ صافي. السلام عليكم. هاني رجعت لكم بلي ما طبخ لينا هذاك العشوب ديالنا تيجيو على هذا الشكل هذا على هذا الشكل. دابا نقول لكم طريقه الاستعمال. قبل ما نقول لكم طريقه الاستعمال شديت هذيك البصله قطعتها على 4 عاد بغيت ندير هضرو. دابا غادي ما غاديش نخشيو رجلينا غادي نزيدو ميها نزيد اللي ما يكونش تاني دافي بزاف وما يكونش سخون بزاف. غادي نزيدو ميها. انا كنفضل نخليه بالعشوب ديالو سمعتوا البنات نفضل نخليه بالعشوب ديالو ونزيدو فيه ميها بارده اولا نخليوه حتى يدفى الا كان بحال هكا. دابا انا غادي نزيد فيه شويه الماء. عندكم بانيو بحال هذا ديرو عندكم سطل اللي يجمع لكم رجليكم. ونزيدكم حاجه غادي منين ديروا هاد العشوب البنات ما نسيت ما قلت لكم ضروري هادي
الحرقه ما ديروها حتى هي زوينه بزاف للبروده. كما سبق لي وقلت لكم هذا غادي ديروه تحطوا فيه رجليكم مده ربع ساعه حتى لثلث ساعه وتخليوها. غتلبسوا غير شي حاجه خفيفه في البيت. ملي تكملوا غادي تلبسوا شي حاجه ثقيله وتغطى ونعسوا. ومن الاحسن ديروها بالليل وغادي تعرقوا وتصبحوا الصباح ان شاء الله بحول الله بخير وعلى خير البنات. طفقنا دابا الغزاله تاع الزينه تاع الفنات. غادي تصبحوا بخير وعلى خير. كما سبق لي ونعاود نقولها لكم غادي تحطوا فيهم رجيلاتكم، غادي تزيدوا فيهم ميها مشى عليكم الحال تزيدوا فيهم ميها ما يكونش دافي بزاف وما يكونش سخون بزاف باش تحرقوا رجليكم. المهم تحطوا فيها رجليكم مده من 20 حتى 30 دقيقه وانتم حاطين رجليكم فيها. عرفت واحد الربيحه تطلع منهم زوينه بزاف. وقلت لكم غادي تدخلوه معكم لبيت الناس ديالكم او فين تتنعسوا وتحطوا عليها رجليكم. غادي تلبسوا غير شي حاجه ديك البيجامه اللي كنتو لابسين او شي حاجه، المهم شي حاجه خفيفه. ومن بعد نتا تحطوهم وتكملوا كتلبسوا شي حاجه قطنيه من الداخل وشي حاجه سخونه وتتغطوا بالمنطاد ديالكم البنات. ومن الاحسن ديروها بالليل. انا نعاود نقولها لكم وتنتمنى ان هذه الوصفه ديال اليوم تعجبكم وتنال الرضا ديالكم. بالنسبه اللي عنده الارهاق، اللي كيظل خدام النهار كامل، البروده، اللي عنده تبوريشه في عظامه في هذا البرد، راه ما كاين غير هاك بالك في البرد. المهم هذا الروماتيزم، اي حاجه ماني نراب ماني نتيقه بزاف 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 مالي القلب، المهم كلشي الا مالي الطونسيون اللي ما انا درت فيه الملحه. اللي عنده الطونسيون ما يديرش الملحه فيها، يدير العشوب ويحيد الملحه. انا قلتها لكم ونتمنى ان هذه الوصفه ديروها وتثقوا بيا البنات ديروها وتلقاو عليها ان شاء الله الاستحسان ديالكم. وراه تتبان من التجربه الاولى. وتبارك الله عليكم والله يعاونكم. وما تنساونيش زيدوا اشتركوا زيدوا دعموني يا البنات، زيدوا وبارطاجيو الفيديوهات ديالي. وما تنساوش باللايك وما تنساو الكومونتيرات الزوينين. واللي مازال ما اشتركش يشترك عندي وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ديالي. وتبارك الله عليكم والله يعاونكم.